اخيرا راجع للدار. 3 سنين ما هبطت المغرب، 3 سنين كاملة الدراري ما هبطت المغرب. وهاد الهبطه اللي هابط حتى شي واحد في عائلتي ما عرف، الوالده لا خوتي لا بابا لا حتى شي واحد. عندي المفاجاة هذا الدراري. كتسمعني واحد وصلت المطار ديال بيجين، ما بغيتش نصور لكم الطريق كامل. عرفتي عيد ديال بصح، ديتها من تشينداو لبيجين وزيد واحد ال train عاوتاني يجيبني للمطار. المهم التهلك ديال بصح. عندي الطيارة مع 7:15 ديال العشيه، باقا تقريبا شي واحد 6 ديال السوايع اللي باقا. المهم الدراري خليكم شوفوا كيفاش غتكون ردة الفعل ديال عائلتي ديالي ونبارطاجي معكم كيفاش دوز السفريه. وانا عرفتي موحش، خصني نشوف على المغرب كيفاش ولا، توحشت الماكلة المغربية والله. هذا هو ال bagage ديالي الدراري. المهم هذا ال sac à dos، هذا ال sac كيتعلق في العنق. جوج باليزات هادو عاطيني 20 كيلو في 20 كيلو، 7 كيلو ولا 10 كيلو، تقدر شحال ما بغيتي في الطياره. المهم ما تفوتش واحد 15 كيلو. راكم باقي ما كليت والو. دابا باغي نمشي نقلب على شي بلاصة ناكل فيها، ولكن كنتسنى نحط ال bagage، حيت الا بقيت كنقلب على بلاصة ناكل فيها ال bagage معذب واحد التعذيب اللي ما يمكنش. حتى نحطو عاد نمشي نقلب على شي بلاصة ناكل فيها، حيت فيا الموت ديال الجوع، باقي ما فطرت، باقي ما كليت والو والو، الماء هو اللي شربته بوحدو. بقيت انا عاد دوزت ال bagage ديالي، الحمد لله داز داكشي مزيان. ما كانش الكيلوات زايدين، كان زايد كيلو واحد، وحده كان فيها 19 وحده كان فيها تقريبا 21 كيلو، هي هذيك جات 20 كيلو. دابا لقيت انا غادي الباب الرئيسية فين كاينه الطيارة. دابا عندنا 4 ديال العشيه، الطيارة عندي مع 7:15، باقا تقريبا واحد 3 السوايع. غنمشي شي سوبر ماركت نشري شي حاجة، حيت باقي ما كليت والو. المهم هذا هو المطار ديال بيجين، اكبر مطار كاين في الشينوا. واحد التمارين اللي ما يمكنش مع الباتريات ديال الكاميرات وكذا. من قبل انا كنعاود في هادشي، عاود ما تعاود، زاهيه تقلب. الدراري ال sécurité غادي بين انا والدري عشيري. كانت شي حاجة كون دارنا ال menottes ياك. انا عندي واحد اللعيبة كتقتل الناموس، قال لك ما بغاش يدوزوها ليا، ذاك الوقت تدوز. عرفت لقيت عاد دوزنا من ال check-in، عرفت دار شي داروا لي انا، عرفت واحد الشكاره دوزوها شي ثلاث المرات ما كيدوزوها، ثلاث ديال المرات مع كانت فيها ال batterie ونسيت راه فيها ال batterie ديال الكاميرا. واحد اللعيبة كتقتل الناموس، هذه ما كانش في المغرب فهمتك. المهم واحدة كتقتل الناموس ناضيه، الناموس ما كتطفي الضو كيمشي قاصده حتى هي فيها الضو شوية، كيضربها الضو كتموت. قال لي عاد directeur expensive اصاحبي. مشينا شفنا ال plan ودوزوها لي عادي. الدراري المهم طبعونا في passeport، ودابا راه خرجنا، ما بقيناش محسوب على الشينوا ياك عشيري، ما بقيناش محسوب على الشينوا international، ما بقيناش محسوب على الشينوا، محسوب على الماء، على الطيارة وعلى الماء الدراري. المهم دابا نتسناو الطيارة. شحال في الساعة دابا؟ دابا 4 الدراري. نعم. الامارات تدوز من الماء. عنده المهم ندوز على البر وعلى الماء، على كل شيء اي حاجة. جيت نقصي دابا، عرفتي فيه مود ديال الجوع، ما عرفتش شنو غنختار. بان لي غنختار هادي، غنختار هادي، غنختار شي عصير من هادو. صافي ما نشوف العصير غالي بزاف، لكن هانيه في المطار ضروري يكون داكشي غالي. راه وصل هادشي كيتشاي الصراحة وبيبسي. الدري خدا هادي النودلز، خدا الدجاج، خدا بيبسي. نقصي دابا فهمت. غنبدا باول حاجة هي هذه اللي فيها الحوت، نديرها في la sauce tomate. كيف جاك الماكلة في المطار؟ رخيصة اخويا. والله حتى رخيصة الصراحة، رخيصة والله حتى رخيصة الدراري. راه ندوقها. راه هو السي عبدو تا هو راه غادي للمغرب تا هو، المرة السابعة على التوالي في عام واحد. تخيلوا معايا عامين دوز في الشينوا، مشى شي 7 المرات. انا 3 سنين هذه اول مرة غنمشي. كيف جاك؟ كثر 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 من 7 المرات. كثر كاع؟ العاقه العاقه العاقه. نفس العاقة. والله حتى العاقه. المهم الدراري هادو كاملين غادي للمغرب، وكاين اللي ينزل في ابو ظبي يمكن. طيارة عامرة مغاربة. طيارة عامة مغاربة اكثر من 70 واحد. دابا الشينوا نتلاقاو الشهر الجاي ان شاء الله. نتلاقاو في العرايش. نتلاقاو في العرايش. شنو الاحساس ديالك اول مرة تركب في الطيارة؟ انا دابا هذه اول مرة نركب في المغرب، اول مرة غادي نركب في، لا بلاتي بلاتي، حتى نمشي نشوف المهم الدار قدام الشمس، نعنق الوالدة والوالد. هادشي اللي كاين. صراحة انا فرحان بزاف. والدراري 3 السيمانات. الدراري، حنا في الاتحاد، الدراري درنا نلعبوا الالعاب، فهمت؟ وهذا نعيط له واحد الدري يجي عنده. شنو موتي؟ المهم الدراري، كنشوفوا الطيارة فين غادا. المهم راه عاد وصلنا اسلام اباد. هذا هو ال trajet اللي غادي هذا هو ال trajet اللي وغادي تدوز على ايران. ولا ابو القنابل. تدوز على ايران. ومرا مشي للسلاله، مرا الماليه، خط الاستواء، جبل قرزول، شانهاي. باش راهي ما مشيوش. شو الدراري، الطيارة انا عنسرع، وصلنا 5 دقائق صافي، وصلنا لابو ظبي. الدراري، كنتمنى تسمعوني. كنت ناعس، نعست واحد نص ساعة بحال هكاك وعاد فقت. دابا كيفرقوا الماكله، ساعة ونص باش طلعنا في الطياره. دابا ديال الماكله، كاين هاد الخبيزه هادي، هاد ال plat هذا باين فيه الدجاج، راه حلال 100% الدراري والله. قرعه الماء. الخضروات. هذا اليوغر وهذا ما عرفتش وقيلا شنو هو. هذه شلاضه. شلاضه. وهذا الفرماج. هذا الفرماج انا باش تمسح يدك وصافي. المهم ما نعس ما والو، عثمان هو نعس بزاف، فهمتي؟ فكر فاتح فمو وعاد فاق على الماكلة نيشان. الدراري، تخيلوا معايا، هم عطاوني الماكله، باقي ما عطاونيش. دابا الدريه كدازها من لهيه، عطاتهم بجوج، انا ما عطاتنيش، كتسنى وحده تدوز من حداه. دابا انت محسوب على الجهة الاخرى. كنت محسوب على قلت له عطيني عطيني. اش عطاكش؟ المهم الدراري كيضربوا الحلوف الدراري، فهمتي؟ انت كضرب العلم. وقال لك سناك كذا بلا والله تحلف هذا، يلا. المهم الدراري، دابا في ابو ظبي 9 وربع، غادي نوصلوا مع 11 وربع ان شاء الله. نتلاقوا في ابو ظبي الدراري. ساعه. هي موراي الدري، هادي اللي موراي هي عطاني ساندويتش. دوز قال لكم اخوتي ديال الحلو، دو مابقاش ديال الحلو. ديال الدجاج، ديال الدجاج. حلو بحلو. انا ما عطاتنيش اصاحبي، انا تعصبت اصاحبي. عطاك اصاحبي. مد يديك، مد يديك، مد يديك، مد يديك. Just give me a second. I'll do the virus. تبايدي قسم ها. تقريبا التذوق. دير حاجة كرواسون صاحبي. هي ماشي شي حاجه. انا كنت نشوف قطرية احسن airline، كانت واحد السطال اثنين اصاحبي. حتى ال Turkish ناضي والله. المهم الدراري، وصلنا لابو ظبي دابا، على اجواء زاهيه. انا وصلت الدراري لابو ظبي، عندي واحد l'escale ديال 2 السوايع، موراها نمشي نركبوا في الطياره. حتى في ابو ظبي راه قلبونا، المهم قلبوا عادي، ما قلبوناش بزاف، ما حكروش بزاف. اصلا ما حقهمش يقلبوا، عرفتوا علاش؟ اصلا نزلت من الطيارة نيشان لهنا، لكن هما ما كيعرفوش هذه القضية هذه. المهم حنا وصلنا للمغرب دابا، ندخلوا يطبعوا لنا في ال passeport باش نولوا محسوبين على المغرب. دابا راه محسوبين على الماء، على السماء، محسوبين على حتى شي دولة دابا. جينا ناخذوا ال bagage، او واحد الشينوي جا من الشينوا وجا معانا كاع. la gare ديال المطار الدراري، عرفتي حيت بواحد الاحساس في شكال والله. ال qualité هبطت من 4K 140 140. وصلت لكازا. المهم دابا خاصني في ال train، غنمشي لكازا voyageurs، موراها غنمشي لسيدي قاسم. المهم جاو التيكي والتيكي كمل لكم الدراري. المهم تخيلوا معايا، ال train ولا غالي في المغرب، غير من المطار لكازا voyageurs، من كازا voyageurs كندير vlog اصاحبي، ومن سيدي قاسم 172 درهم. مورا من سيدي قاسم خصني نمشي للقصر الكبير، عرفتي خصني نقطع. يعني شحال هذيك كنت كنمشي من القصر الكبير مثلا لمراكش غير 200 درهم، دابا غير من هذاك القصر سيدي قاسم 172. المهم عيد ديال بصح، تقريبا شي 18 ساعة في الطيارة ولا اكثر كاع. غنكمل لكم الدراري. المهم كما قلت لكم، كتلقى غادي الطيارة مثلا من الشينوا خارج بالليل، موراها كيبان لي باقي الشمس، كنتحرك شوية كيبان لي شوية الشمس، كنتحرك كيبان لي الغروب، موراها كيبان لي الغروب ما بقاش، موراها جا الليل، موراها المهم واحد الحماقيه راه ما يمكنش الدراري. دابا رانا في المغرب، كنا في qualité 4K ولينا في 140، بقات لا qualité لا والو. نجي نشوفوا الاجواء. هادشي راه ديال المغرب على ود الدار. انا كون ما كانش الدار، كان ما كانش الوالده، والله ما نجي. تماره يا صاحبي، تماره ديال بصح. والدار ما خبروش باللي راني جاي، ما خبر حتى شي واحد باللي انا جاي. كون كنت راني جاي كان غادي يتلاقاني في المطار، غيكون داكشي ساهل. ولكن انا درت راسي تعذبت، ولكن ماشي مشكل، هانيات. وصلت دابا وصلت لسيدي قاسم. دابا خصني نقطع ال ticket اخرى القصر الكبير. عاد وصلت دابا لسيدي قاسم. دابا كتسنى عندي ال train الاخر القصر الكبير مع 12 و 42 دقيقة. دابا 12 pile. الدراري، المغرب راه الشكل باقي مأخر بخطاط، راه ما يمكنش. لا علاقة بالشينوا، الشينوا راه فايتين 100 عام، والله العظيم. لا في الترانات، لا في كلشي. انا في ال train السطر كاين مزاحم بزاف، ما كاينش فين نحط حوايجي. يعني تخيل معايا بلاصة نحط فيها حوايجي تبقى واقف انا بنادم، الزحامات وكذا، والطريق مضيقه. ما قصتو بزاف صراحه، قصتو بزاف بزاف بزاف. كيبقى فيا الحال بزاف. عرفتي علاش؟ كنشوف الدول الاخرين مقدم بواحد الطريقة ما يمكنش، والمغرب باقي مأخر. كيبقى فيا الحال، والله كيبقى فيا الحال. دابا وصلت للقصر الكبير، جيت للطاكسي، نسيت ما خرجت الفلوس في ال guichet، حيت تما كنت خارج غير ب la carte، هنا ما كاينش. يعني اتفقت مع مول الطاكسي غنخرج جوج بلايص، حيت يعني ال bagage عامر ديال بصح، وغادي يوصلني شي guichet نخرج الفلوس، فهمتي؟ المهم حسب ديك الشيء ب 60 درهم، فهمتي؟ 60 درهم مغربيه، 60 درهم. و صافي الدراري، قرب نوصل للدار. مفاجأة للدار، الوالد غتصدم، كلشي غيتصدم. وصلت للدار دابا. عرفتي حسام؟ السلام عليكم. الحبيب ديالي، 3 سنين ما شفتو، جا تلاقى المحطة مسكين. دابا الدراري غنطلع الدروج، هو اللي غيصورني، غنشوف ردة الفعل ديال الدار. كامل مجموعين اصلا دابا. oui، كلشي كاين. والله كلشي كاين. غنخليو البويز لتحت، كان بعد نطلع نجيبوهم، غتصور بالتليفون. المهم اليوم غيكون فيديو نكمل. spécial، كمل. كي راه بادي نمشي السينما، عاد تصور كاميرا، عاد تصور كاميرا، تصور بالتليفون. هذا هي اليوتيوب وهذه هي ال réel يعني بالتليفون. ها ولدك جات انا عندك اصاحبي. السلام عليكم خالتي، انا طالع خالتي. انا خالتي، ها ولدك جا، ها ولدك جات انا عندك اصاحبي. شوف الدنيا دارت لي، قولي وش ربحنا؟ صارت حبك قتلني، انت فين احنا منك؟ مضروب قلبي مجروح، يا ندتني الموجة، ادتني وخلت لي القلب معبي، وانا حاب نشوف وين اوزاري. خليت ما تبكي، يا انا خليت ما تبكي، يا ندتني.